C'est bon, on va commencer عاوتاني نكملوا داكشي ديالنا. آآ آآ كلشي يمكن كيشوف كلشي كيشوف يمكن الطابلو اللي هو أوكي. تقدروا تجاوبوني ماشي مشكل حيت قليل فاش كنشوف الشات ألوغ كنتعطل شوية وصافي. غير مع كان قبيلة صداع وصافي هاد الشي علاش حيدت ميت درت ميت. واش تقدروا تأكتيفيو الميكرو ديالكم يعني سي بوسيبل ألوغ عندكم لا مان سي بون مزيان. هذا هو اللي كاين. نكملوا حنا ديالنا. هنا شنو قلنا قلنا باش نبداو ألوغ نبداو هنا عندنا لو 31. هنا عندنا لو 31 12 2018 هذا هو ليكزامبل اللي عندنا. آه وي سمحوا لي. شوفوا دابا واش بوسيبل؟ سي بون Oui, c'est بوسيبل possible. سي بوسيبل داكور سمحوا لي. Oui. أنا نكمل. هنا عندنا لو 31 قلنا 12 2018 الوغ 31 12 2018 هنا شنو عطاونا في ليكزامان ديالنا ولا في ليكزارسيس ديالنا. ليكزارسيس ديالنا سي ان بالونس افون انفونتير. الوغ افون انفونتير فانا عرفت عندي افون انفونتير 180 ديال لا ماتيير بروميير. فانا عرفت عندي الوغ 180 هنا عندي افون انفونتير. وهنايا اللي غنسميوها هما سموها لينا اكسترا كونطابل. الوغ حضروا من هاد لي تيرم. اكسترا كونطابل veut dire c'est après inventaire. ملي كنقول ابخي انفونتير راه كيعني ليا لو جور ميم ديال الانفونتير راه هو الانفونتير اللي كنهضر عليه. الانفونتير ديال لو 31 12 2018 انا غنمسح هذه من هنا باش ما تفرطش ليكم. ها غنقول بان الانفونتير هنا فين كنهضر على لا دات ديال لو 31 12 2018. شوف 31 12 2018 شحال نقدر نسميها ابخي انفونتير اكسترا كونطابل الانفونتير او يقول لك او يقول لك او 31 12 2018 مي لو جور ديكزامان سوا سور بانه هادشي كامل ماشي غنضرب عليه ولكن غنقول ليه بانه كيقول لك ابخي انفونتير وكيزيد حداها او 31 12 2018. انا كنهضر على البروف ديالك حيت كاين بارفوا باش يعلمكم انكم كيقول لك اكسترا كونطابل او 31 12 2018 لو جور دانفونتير او 31 12 2018 يعني هو انا بالنسبه لي كنحضي لا دات ديال او 31 ا كونديسيون انني ما نسمعش شي حاجه سميتها افون انفونتير. فإلا قال لي افون انفونتير او 31 12 2018 فهذه il n'est plus 2018 اشنو ولات هذه كامله 2019. ولات هي لو 31 12 2017. فهنا كيعني ليا سي ان ستوك. هنا كنهضر على لو ستوك انيسيال وهنا كنهضر على لو ستوك فينال. فملي سمعنا عندي يعني باغمي لي دوني ديالي غنكتب اون نوار. باغمي لي دوني ديالي عندي شنو ماتيير بروميير افون انفونتير شنو عندنا 180,000 وابخي انفونتير après نقولوا هنا inventaire فعندي 210,000 n'importe. اول حاجه جو في بريزونتي تو سكي اول حاجه شنو كندير انا ندير هنايا premièrement alors présenter tout ce qui est bilan. انا نشوف كيفاش بريزونتي tout ce qui est bilan هادشي راه بزاف علينا لا سهل. alors tout ce qui est bilan c'est l'actif passif. شنو قلنا 1 2 فين كاينه 3
كاينه في الاليمون اكتيف. الوغ بما ان كاينه 3 في الاليمون اكتيف، انا بريزونتيت البيلون كنعرف بان تو سكي اليمون اكتيف. فهنا حاجه واحده اللي ما قلتهاش لكم قبل، هو ندير ان بون. حاجه واحده اللي ما قلتهاش لكم قبل هو كيفاش كنديروا لي كونط. خاصك تعرف بان لو بيلون ديالك، شوف لو بيلون ديالك باغ اكزومبل، يعني هذا هو لو بيلون ديالك. وليا الوغ لو بيلون ديالك هو هذا ان اليمون اكتيف باسيف. خاصك تعرف بان راه لو بيلون il se compose مناش من بليزيور كونت. هادي فراسك او ما فراسكش ديرها فراسك. لو بيلون il se compose مناش من بليزيور كونت اللي منو بليزيور كونت اللي سوا في لا كلاس 1 مثلا، هنايا لا كلاس 2، هنا لا كلاس 3، هنا لا كلاس 4 ايتترا في لا كلاس 5 هنا لتحت. الوغ هنا شنو كنقول بليزيور كونت. فإلا جيت انا شنو كنعرف على لاكتيف. سو سون دي كونت اللي هما il présente un solde débit، يعني كيكونوا في الاصل ديالهم لوريجين ديالهم ديبي. باغ كونطخ لي كونت ديال باسيف اشنو كيكونوا هما كريدي. فانا ملي كنجي هنايا وكنقول بانني اول حاجه جو دوا بريزونتي لو بيلون، فهنا اشنو كيكون dedans le bilan le inclus في le bilan شنو كيكون لي كونت schématique. فاول حاجه شنو خصني بريزونتي، خصني جو دوا بريزونتي لو كونت schématique. فانا غناخذ هاد لو كونت schématique اللي هو لو ستوك. كيفاش كنلقاه؟ سي ان كونت ديبي. فغنجي هنايا، سمحوا لي غنمسح هادشي كامل، السبوره عندي صغيره. الوغ فانا غنجي هنايا شنو غنقول بانني انا غنبريزونتي ان كونت، ها هو اللي غنسميه ان ستوك ديالاش. انا عطاونا ديال ماتيير بروميير، ها هو. ملي غنمشي نقلب على لو كونت ديالي باش ما نعطلش الوقت، راه نتوما عندكم كيبدا ب 31 de 1 c'est le stock de matière première. Toujours le stock de matière première il présente un solde. كيفاش كيكون هاد لو solde؟ il présente un solde débiteur. وكنشد هاد 180 هنا، كنشدها كنحطها هنايا. premièrement je présente le compte، ومن بعد غنقول لكم اشنا هو لو سينتيز اللي خرجنا منها بلي كونت شيماتيك. الوغ نكملوا 180000. فاحنا شنو قلنا كانت عندنا بان كنعرف بان لو ستوك انيسيال، كنعرف بانه لو ستوك فينال. وملي كنكون غادي هنا سا شونج سا ديبون لي زاشا اي لي فونت، ياك. وكنقول بانني اول حاجه خصني ندير ملي كنجي هنايا، يعني ما كيبقاش عندي شي حاجه سميتها لو ستوك انيسيال. علاش؟ لان تزادوا فيه دي زاشا وتنقصوا منه دي فونت. فهادشي واضح ياك كنظن. فهنا شنو قلت؟ اول حاجه خصني نحاول نضرب على شي حاجه سميتها ستوك انيسيال، نحيدو. كان انيولي. فوالا جو دوا انولي. يعني احنا نقولوا premièrement je dois annuler. annulation شنو هو لو ستوك انيسيال؟ غنحيد لو ستوك انيسيال. ملي كنقول انولي لو ستوك انيسيال اوتوماتيكمون انولي غادي نديرو سيم ثينغ في الكريدي في الكريدي باش تعطينا زيرو. الوغ فاش كنقول انولي ان كونت، بالنسبه نشوف كنقول انولي لو كونت، يعني لو كونت شنو خصنو il soit il doit être يعني égal زيرو. pour qu'il soit égal à زيرو شنو هو اكوا égal لو solde؟ هو لو ديبي موان لو كريدي. شنو هي الحاجه اللي غنقصها من لو كريدي باش يولي يساوي ليا زيرو؟ فهنا باينه بانني غنقص 180000 لا ميم. شوف هنا غادي نهضر على الحاجه الثانيه ديالنا. تقول لي شنو هي الحاجه الثانيه ديالنا؟ غنقول لك هادي. دابا هنا بغيتكم تجاوبوني على هذه القضيه. نختاروا هادي منين جبتها؟ من البالونس افون انفونتير. واخا سين باش نعرف شكون اللي قال لي بالونس افون انفونتير. جيهان. مزيان. زيد خوله منين جبنا هادي 180؟ ماشي مشكل غير جاوب كيما بغا يكون جاوب. من البال
حيت هي افون انفونتير دونك غتكون في الديبي ولا من مزيان البيلون ما بقيت. مزيان قلتي جبناها من البيلون. الوغ جيان جبتها من البالونس وانتي جبناها من البيلون. نوريمان دابا نتوما كاينين 3 غنحقر عليكم 3 يعني سهل انكم تجاوبوني ب3 مازال ملي كيكونوا بزاف كنقول هذيك الساعه كنجاوب راسي. صح. نوريمان ما عرفتش واش كتسمعنا ولا ما كتسمعناش. بون ماشي مشكل. الوغ هنا اشنو قلنا يعني 180000 فهي في الاصل جات من البيلون. يعني شوف شديناها من البيلون حطيناها. جيهان انت عندك الحق حيت درتي دابخي يعني البريزونطاسيون اللي عندنا في ليكزيرسيس. جبناها مناش من البيلون وحطيناها هنايا. فملي جبناها من البيلون وحطيناها هنا فانا ماشي مطالب انني ندير واحد لو برينسيپ اللي قريناه في السيزيام. Le principe de la partie double. Voilà, le principe de la partie double. Principe, alors, voilà, le principe de la partie double. Principe de la partie double. هذه. فهذا ماشي من ضمن ان البرانسيب. علاش؟ لان هذه كانت عندي اوطون كو انفورماسيون جبتها من البيلون اولا جبتها من البالونس. ولكن هاد 180 شكون اللي كتبها؟ حنا اللي كتبناها يعني انا كتبتها. الوغ بما انني كتبتها فهذه ديال الانولاسيون. فهذه جو دوا اش جو دوا يعني خصنا نديرو البرانسيپ دو لا بارتي دوبل. يعني هنا خصني ضروري انني ندير لو برانسيپ دو لا بارتي دوبل. باش ندير البرانسيپ دو لا بارتي دوبل هذا شنو كان لو كونت هذا شنو كان نورمالمون جي كريديتي. alors automatiquement l'autre compte اللي غادي يكون normalement débité avec le même montant اللي هي 180. فهنا دابخي هادشي اللي قلنا نقدر انا هنا ندير لو جورنال ديالي. غتقول لي كيفاش غندير لو جورنال ديالي. نقول لك سي سامبل. لو جورنال معروف بهذا. هنا شنو جي كريديتي كيل كونت. انا غنحاول نكتب لي كونت هنايا 3121 سي بون. j'ai crédité avec 180 000 et j'ai débité quel compte. هنا اللي خصنا نعرفو بشحال ب 180 000. هاد لو كونت اللي هو ديبيتي هنا فين غادي نهضر عليه وغادي نقول صح هادشي هذا لو ستوك ديالنا. في لو ستوك ديالنا عندنا 3 كونت. قلنا عندنا 311 312 315 ياك هادشي اللي قلنا ياك. الوغ كونت كيمشي معاه واحد ان اوتر كونت. هاد الكونت اللي غادي نسميوه حنايا سي لا فارياسيون ديال لو ستوك. فانا عافاك كنقول لكم اوتوماتيكمون اون فوا يبان لك ان كونت ديال لو ستوك اوتوماتيكمون خصو يمشي مع ان كونت دو فارياسيون. فلي كونت دو فارياسيون حنا غنشوفوهم. غتقول لي انا باش غنعرفهم؟ نقول لك سي سام ما كيقولوا ما تخاف ما دهاش ما تفراني شويه. شنو هو لو كونت ديالنا؟ هو هذا. شكون هو لو كونت؟ شنو هو هذا لو كونت؟ لو بوست ديال المارشانديز. اش بانت لك اين فارياسيون فيه؟ نو لا فارياسيون سي 6000 اسمحوا لي. سي سي سوي. الوغ سي نشوف. الوغ سمعنا لو كونت دو مارشانديز. لو كونت دو مارشانديز غيمشي معها لي زاشا دو revendus de marchandises. حنا سمعنا marchandises. Voilà le compte. Voilà كاين 6111 achat variation. عافاك تاكد لي بان سي لا فارياسيون. حنا هضرنا على المارشانديز يعني فارياسيون دو ستوك ديالاش دو مارشانديز. مي هنا يمكن كنا كنديرو ماتيير بروميير. الوغ نمشيو 612. alors 612 achat consommé de matières et fournitures اللي هي achat de matières premières. فلو كونت ديال لا فارياسيون ديال لو ستوك نمشي نقلب عليه 624 وهذا. سوا غنكتب achat de matières et fournitures سوا نكتب achat variation de stock de matières et fournitures سوا نكتب variation de stock de matières premières. c'est la même chose. علاش؟ لان
باش نتوما كتعرف بان على الاقل انني نستعمل كونت. فلو كونت هنايا شكون هو لو كونت هنايا؟ واش لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير فورنيتور ولا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير؟ شكون هو لو كونت؟ Matière Marti. première. Là, le compte qui se compose de 4 chiffres. De 4 chiffres, oui. De C'est matière la variation des stocks de matières et fournitures. et fourniture. أما هذا كيتسمى سواء ان سو كونت أو لا ان كونت ديفيزيونيل. إلا استعملتي ان سو كونت أو لا كونت ديفيزيونيل فهي حتى هي كتبقى كوريكت لو جور ديكزامان باش نكونوا فاهمين. وإلا استعملتي فارياسيون ديال لو ستوك دو ماتيير بروميير ماتيير اي فورنيتور فهي كتبقى حتى هي كوريكت لو جور ديال ليكزامان. مي باش تستعمل 3 شيفر تمشي تستعمل 612 اللي هي سميتها اشا دو كونسومي نو سا سفي با. هذا هو اللي كاين. فهنا ملي كنا كنهضروا على يعني هضرنا على مارشانديز فهنا غنستعملوا 624 نو الوغ اللي هنايا فارياسيون غنديرها بهاد التريونغل. الوغ فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز 3121 اللي هي matière première. Alors on a matière première, elle est marchandise, elle est produit fini. Il y a un 1, 1, 1, 1. Alors on a 6124, il y a variation de stock de matière. Soit on a de fourniture. Il a بغيتي تكتب matière première, فهنا obligatoire منك تزيد 1. نحاول ندير 16. À part ça, le produit, ce n'est plus de la classe 6, c'est un produit. Alors, la classe 6, ce sont des comptes de charge, et la classe 7, ce sont des comptes de produits. Enfin, le produit qui est la classe 7. عافاك ما يبرزقكش الحال تقول لا راه هذا برودوي شارج. نفس البرانسيب، ما كنهضروش على ديبيتي كريديتي. نسى داكشي اللي تعلمتيه في السيزيام، غنجبدوا دي برانسيب اخرين اللي غنبداوهم، ولكن اون ميم طون داكشي اللي في السيزيام غيفيدنا. غير في لو ستوك ما كنتسوقش انا شي حاجه سميتها 6 ولا 7، مي كيبقاو خذهم كدي شيفر اللي خصني نكتبهم في او نيفو ديال مثلا لو جورنال. الوغ 6100 هنا 32 هنايا 1 c'est la variation de le stock de produits. Alors fini. فهنا بما انني عندي une matière première فانا في هاد لاكاز سواء كما قلت لكم سواء نستعمل 6124 سواء نزيد 1 c'est la même chose عندي tout est correct. Alors variation de stock de matière première حيت انا استعملت الواحد هنايا زدتو. فانا جو ديبيت لو كونت اللي هنايا شنو قلنا 6124 1. Alors, j'ai débité le compte 6124, la variation de le stock. J'ai crédité matière première avec le montant 180 000, 180 000. وهنا اشنو غنسمي هذه؟ C'est une annulation. ونأكد عليها ديال le stock initial. C'est favorable انك تزيد عافاك de matière première. C'est favorable. انا ما قلتش obligatoire ولكن فافورابل باش انك كتكون ندير داكشي ديالك. فهنا اول حاجه جي انولي لو ستوك. باش كتعرف لو ستوك مانولي؟ كتعرف لو ستوك مانولي هنايا ب هو لو ستوك انيسيال ايت ايغال زيرو، يعني سي ديجا انولي. هنا الا قلت لكم عافاكم جو فو بريزونتي، الا بغيتو تاخذوا شي سكرين ديال هاد لاباج خذوها، بغيت نمسح شويه. انا درت لو بروميير جورنال ديالي راه هو درت لو بروميير جورنال اللي هو ديال سي بون. نمسح ياك؟ Oui, oui, c'est bon. سي بون. الوغ انا هنا ندير سي بون انيلاسيون درتها. سي بون انا مزيان. هنا شنو نكمل؟
انا نكمل. هنا قلنا الا بغيت ندير ان انولاسيون، انا بغيت جو فو بريزونتي اون بالانس كيف ما قلت لكم عافاكم، كل حاجه غنمشي معاها دقه دقه. دابا بور بريزونتي اون بالانس افون انفونتير وغندير لا بالانس ديالي. ها هي لا بالانس ديالي هنا كيكون لو نيميرو ديال لو كونت. النيميرو ديال لو كونت اللي هو هنايا 3000. الوغ 3121 وهنايا 6124 1. ياك متفقين معايا؟ عندي دو كونت، عندي الاولاني وعندي الثاني ياك. انتيتيليتي دو كونت، انتيتيلي دو كونت هنايا سي لو ستوك ماتيير بروميير، وهنا فارياسيون ديال لو ستوك دو ماتيير بروميير. مزيان. الوغ ارا لي هنا قلنا تو سكي افون انفونتير غادي نعطي هنايا ان سولد ديبيتور وهنا غنعطي ان سولد كريديتور. دابا افون الانفونتير، حنا واش دابا في ابخي انفونتير ولا افون انفونتير؟ يعني دابخي فو شنو غتقولوا لي؟ احنا في لافون حنا في لا افون انفونتير. لا افون انفونتير. واخا حسنا قالت افون، وجيهان واش متاكده بان افون؟ افون اصلا راه باينه من لو تيتر. مزيان. لا ولكن الا جيت لهاد لو ديسان اللي درت انا هنايا في هاد لي كونت شيماتيك اللي درت هنايا، ماشي في البالونس ديالي. بون افون انفونتير. مزيان. الوغ الا كنا حنا في افون انفونتير، علاش قلنا افون انفونتير؟ لاننا اون نا با اونكور كونستاتي لو ستوك فينال. وقتاش كيتسمى ابخي انفونتير؟ باش ابخي كنديروا لو انفونتير حتى نديروا لو ستوك فينال، عاد باش عندي الحق نقول ابخي انفونتير. بما انني باقي في افون انفونتير ما عنديش الحق ندير نكتب انني يعني ملي ما كتبش ستوك فينال باقي عندي الحق نقول ان انا في الافون انفونتير. فانا الا جيت نكالكولي بور كالكولي لو ستوك هنا لو سولد، كتعرفوا واحد الحاجه بان سي كوا ان سولد؟ لو سولد سي لو ريزولتا. فوالا فوالا لو ريزولتا ديال اش؟ لو ريزولتا دو كونت ياك. يعني كل كونت عنده ان سولد. انا بغيتكم تفرقوا ما بين ستوك و سولد. ستوك سي لو ستوك سي ان كونت، mais le solde c'est un résultat. Le solde c'est une variation entre le débit moins le crédit. S'il est plus, c'est un solde débiteur. S'il est moins, c'est un solde créditeur. S'il est égaux, les deux sont égaux, c'est un solde nul. Oui. C'est bon. Alors 180 moins 180 est égal à شحال? Zéro. Solde nul, 0. Bravo. 180 moins 0 est égal plus 180. بما أنه plus, c'est un solde débiteur. débiteur. نعاود نسولكم، واش حنا في الافون انفونتير ولا في الابخي انفونتير بالنسبه لي كونت؟ افون انفونتير. وهذيك لا فارياسيون دو ماتيير بروميير غادي نعتبروها سولد انيسيال بالنسبه مزيان برافو. الوغ هنا شحال عندي الا جيت نعمر بوغ رومبلير هذا بوغ رومبلير شحال غندير تما؟ تيغي علاش؟ لانه سي ان سولد نول، ما عندي والو. سي زيرو. فوالا سي زيرو. ما غنجيوش نكتبوا زيرو سي فو، مي كنديروا تيغي الا كانت شي بلاصه خاويه في البالونس. الوغ هنا في الماتيير بروميير سي كوا؟ سي ان سولد ديبيتور. سي ان سولد ديبيتور ديال شحال؟ 180,000. الوغ سولد كريديتور ما يكونش عندنا. هنا شنو كنعرف بان اوتوماتيكمون، اسمعني مزيان، لو جور ديال ليكزامان سي غار ملي كنقول سي غار يعني راه 99% هنا كتبقى غير 1% انهم يحطوا لك هادي، و 99% بريسك 100% انهم يحطوا لك هادي. علاش؟ كيبغيو يعرفوا بان واش التلميذ واش كيعرف يقرا اون بالونس افون انفونتير او لا، كيعرف يقرا بالونس ابخي انفونتير ولا لا. هنا بغيت نعرف انا، يعني بما انني المره الاولى درتو انا غنعرف نقراه دابا.
كيفاش غنعرف نقراها؟ اوتوماتيكمون هذه منين جبتها من لو بيلون انيسيال، ها هي، وقلت خديتها كوم اون انفورماسيون، فهذه لا يعول عليها، ما شغليش فيها. فانا شنو هو ليكريتور اللي درت؟ جي انولي، ها هو البرانسيپ دو لا بارتي دوبل، قلنا جي انولي لو ستوك انيسيال افيك كومبيان؟ افيك 180. سوا عطاوني لو ستوك نمشي نقراه، الا ما عطانيش لو ستوك كنعرف بان لانفورماسيون ديال لو ستوك انيسيال راه هي لا فارياسيون ديال لو ستوك، ديال لا فارياسيون ديال لا ماتيير بروميير. سوا يعطيوني ان ستوك سوا يعطيوني اون فارياسيون، فلي دو il présente un stock initial. ولكن في انا بالونس كنهضر عافاكم، كنهضر تو سكي افون انفونتير. قولي عافاكم. مسيو قولي تفضل مسيو اسمح لي قطعتك، تفضل. ولكن فاش كنبغيو نحسبوا مثلا لا فارياسيون دو ستوك، فاش كيعطيو لينا الاكسترا كونطابل، فاش كنبغي نحسبوا لا فارياسيون، كنديروا ديك لا فارياسيون دو ماتيير بروميير، ما كنديروش هذيك لا ماتيير بروميير اللي كناخذها حيت ديجا انولي، كنحسبوا غير بلا فارياسيون. بون انا السؤال ديالك هو ما كانش واضح، ولكن على ما فهمت نقول. قلتي ملي كنبغيو نحسبوا لا فارياسيون، عطيني لا ديفينيسيون دو لا فارياسيون. لا فارياسيون دو ستوك كتساوي لنا ستوك فينال، ستوك فينال موان ستوك انيسيال. واخا جين، شنو هي لا فارياسيون؟ لا فارياسيون، انا فارياسيون ما كنهضرش على ستوك، تكون فارياسيون ديال اي حاجه. سي ان élément moins un élément. C'est une différence entre deux éléments. هذه هي لا فارياسيون. يعني فارياسيون اعطيني الفارق ما بين، باقي ما كنهضرش على الستوك، اعطيني غير الفرق ما بين 100%. ملي كتقول لي اعطيني الفارق ما بين هادي وهادي، يعني كتكومباري لي جوج الحوايج، يعني واعطيني الفرق بيناتهم، يعني اديدوير نقص حاجه من حاجه باش تعطيني الفرق اللي بيناتهم، سواء ان بلس سوا موان، وحده ناقصه من الاخرى. فانا ملي كتقول لي عطيني الفرق ما بين وما بين، هنا فين كنهضر على لا فارياسيون، يعني ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال، ا كونديسيون وقتاش كندير الفرق. ما كندير لا فارياسيون، اون بو كالكولي لا فارياسيون حتى يكون ابري انفونتير. عدات نقدر نكالكولي الفرق. علاش؟ لانه ابري انفونتير كيكون عندي ديجا انا لو ستوك فينال، مي هنا بور لانستون ا سو مومون ما عنديش انا لو ستوك فينال، ما نقدرش نكالكولي اون فارياسيون ديال لو ستوك. وي راه جوست، ولكن دابا انا شنو قصدت لك، يعني فاش كتكون عندنا واحد لا بالانس اكسترا كونطابل وكيقول لك كالكولي لا فارياسيون. ملي كتكون عندنا اون بالانس اكسترا كونطابل، يعني ابري انفونتير، هنا نقدر نكالكولي اون فارياسيون، جو بو. وغادي نديروها دابا معاك، غنديرها معاكم باش نعرف شكون هما لي زيليمون اللي كناخذ. فوالا دابا هادشي انا هذه هي علاش هضرت لك، يعني فاش كنبغيو نكالكوليو لا فارياسيون، فاش كيعطيونا لا بالانس اكسترا كونطابل، كنخدموا غير من لا بالانس افون انفونتار، كنخدموا بلا فارياسيون دو ماتيير بروميير، ما كنخدموش بديك لا ماتيير بروميير اللي عطاونا ديك الاولى، يعني كنخدموا بلا وي هاد الاولى هادي ما كنخدمش بهادي، هادشي اللي قلتي. فوالا ا كونديسيون، حيت دابا في مزيان ملي قلتي لي هادشي باش نعاود نشرح واحد الحاجه. في البالانس افون انفونتير عندي جوج الحوايج كيبانوا ليا، اما غتكون عندي، يعني انا غندير هنايا، اما غتكون عندي هادي اولا غتكون عندي هاد لاكاز. غتقول لي كيفاش؟ نقول لك شوف، انا غنمسح هادي وغنمسح هادي. شنو عندي هنايا؟ لو ستوك ديالي شنو هو؟ دابا الا جيت نحسب لي سولد، اشنو غادي نقول هنا؟ شنو هو؟ سي ان سولد ديبيتور ياك، ديال شنو؟ ديال 180. هنا اصلا هاد لو كونط ما عنديش، سي ان سولد نول. وي فو دير لا بالانس ديالي كيفاش غيولي؟ كيفاش غتولي لا بالانس ديالي دابا؟ كيفاش؟ ما غتولي هنايا فهمتش. تيغي فوالا وهنايا غتكون 180. يعني دابا في وي البالانس افون انفونتير كيكون عندي ان سول شوا،
سوا يعني السول شوا غيكون عندي سوا غادي تكون عندي لا ماتيير بروميير سوا غيكون عندي لا فارياسيون ديال لو ستوك. الا كان كيبان عندي لا ماتيير بروميير veut dire que le stock n'est pas encore annulé. هذه numéro 1. الا بانت عندي نمسح هذه هنا وإلا بانت عندي لا فارياسيون ديال لو ستوك يعني لو ستوك اي ديجا يعني الانولاسيون راه دارت يعني ديجا انولي. فاهمين ياك؟ يعني سوا غيكون عندي فارياسيون سوا غتكون عندي ماتيير بروميير. بالنسبه لا كيسيون ديالك قلتي غنجيبها يعني ملي غنجيب سوا ملي غنمشي لافون انفونتير بوغ افوار هذاك لو ستوك انيسيال سوا غنجيبو من لا ماتيير بروميير كستوك يعني كنهضر انا على هنا سوا غنجيبها من هنايا. علاش؟ لان راه وحده منهم غتبان ليا في الافون انفونتير ما يمكنش يبانوا ليا بجوج. فهمتي دابا كنظن يمكن جاوبتك على لا كيسيون لا وي سي بون. الوغ نكملوا هذا ديالنا نحاول نمسح هادشي. الوغ ملي كنجي باش نكتبها بزاف هنايا. الوغ هنايا لو ستوك دو ماتيير بروميير هو 1121 كانت عندي 180000 هذا تو سكي ان ستوك انيسيال. مي انا هنايا j'ai annulé le stock initial c'est pour avoir un nouveau compte اللي سميناه la variation ديال le stock de matière première. هذه annulation ديال le stock initial. متفقين؟ ملي كنبغي نكونستاتي ان ستوك فينال يعني ان بلس نرجع لو بيلون ديالي. غتقول لي هذا لو بيلون راه كتكتبو بزاف. نقول لك لا راه حيت مهم لو بيلون. عرفنا بان لا كلاس 3 هنايا هذا هو لو ستوك ديالي يعني كاينين كما قلنا كاينين بليزيور كونت. غنعطيكم واحد ليكزامبل صغير. نحيد هذا غنرجع ليه ولكن حيت ما عنديش ليسباس غنحيدو. اكزامبل صغير عندي ان كونت ديال لا بنك 5141 اللي هو سي ان اليمون داكتيف عنده لو ميم فونكسيونمون ديالاش ديال لو ستوك. علاش؟ لان حتى لو ستوك حتى هو سي ان اليمون داكتيف يعني اي كونت عنده لي ميم اليمون ديال لاكتيف فهو المارش بالميم برينسيپ. دابا نزيد achat de marchandises. انا شريت سلعه. ملي كنشري السلعه عافاك واش كنخرج الفلوس ولا كندخلهم؟ فوالا. ملي كنقول لك achat de marchandises اش كيوقع ليا في لو كونت؟ كتزاد شوف كتزاد لا مارشانديز ولكن الفلوس شنو كيوقع لها؟ يعني هنايا ندير لارجون فوالا هنا الفلوس كتنقص. شوف هنا شنو طرا ليا نقصات. هنا شنو ملي شريتها شنو قلت لكم نقصات. عافاك ملي كنبيع فونت انا بعت اش كيطرا الفلوس بلس الوغ كي نقصو الفلوس كتزاد كيتزادوا. باش نعاود بغيف باش نقولوا بغيف. الوغ هنا عندي كونت ديال اشا عندي كونت ديال لا بنك عندي كونت ديال الفونت وهذا الشيء كامل اللي هنايا شنو غنسميه انا؟ هذا الشيء كامل غنسميه لو فونكسيونمون ديالاش ديال لو كونت ديبي كريدي. لو ديبي اي حاجه بغيت نزيدها كنزيدها تما. لو كريدي اي حاجه بغيت نقصها كنقص. هذا هو الفونكسيونمون ديال لو كونت. اسمع عندي اشا دخلت سلعه ولا خرجتها؟ هادو غنسميوهم لي زونطري وهادو غنسميوهم لي سورتي. مزيان مزيان. وغنحيد انا شي حاجه سميتها بلوس و موان. ودابا نبداو من جديد. لو كونت الفونكسيونمون ديالو شنو هو؟ لو ديبي سي لي زونطري و لو كريدي سي لي سورتي. انا شريت سلعه اشا دو مارشانديز دخلت السلعه ولا خرجتها؟ دخلنا سلعة. دخلنا السلعه. الوغ سي ديبي. الفلوس شنو وقع عليهم؟ نقصوا. نقصوا.
هما سي الفلوس شنو طرا سورتي. ليهم نقصوا مزيان. لي فونت انا ملي كنبيع كنخرج السلعه ولا كندخلها؟ كنبيع كنخرج نخرج السلعة. السلعه فوالا. الوغ جو في كريديتي اشنو طرا للفلوس؟ اون فا اليمونتي لا بنك، غتزاد الفلوس، غتدخل الفلوس. بما ان لا بنك سي ان اليمون داكتيف، فاي اليمون ديال لاكتيف لو فونكسيونمون ديالو بحال ما هكا. ملي كنبغي نقص شي حاجه فكنقصها في لو كريدي، وملي كنبغي نزيدها فكنزيدها فين؟ في لو ديبي. باش تفهموا شنو هو لو برينسيپ هذا اللي حطيته هنايا، سي لو فونكسيونمون دو كونت، كيفاش كي فونكسيون لي زونطري اي لي سورتي، لو ديبي اي لو كريدي. غتقول لي واش سا مارش افيك كاع لي كونت؟ انا كنقول لك اي حاجه سميتها كونت. بغيتي تحط هنا فورنيسور، ماتيريال دو ترونسبور، كليون، بنك، لي كريدي، لي ديت ا لونغ تيرم، لي ديت ا كور تيرم، اي كونت كيف ما بغا يكون. كنعرف بان لو ديبي هو لونطري والكريدي هو السورتي. نكمل. بريف الوغ هنا قلنا اكتيف و باسيف. انا نشوفوا هنايا باش نديروا اخر محاوله ديالنا. ملي بغينا لو ستوك ملي بغينا لو ستوك ملي بغينا لو ستوك اشنو بغينا نديرو لو ستوك؟ ملي بغينا لو ستوك نمحيوه، بغينا نانوليوه يولي يساوي زيرو، اشنو درنا؟ اون كريديتي، ياك؟ veut dire كانه لو ستوك سي ان اليمون داكتيف. بما انه ان اليمون داكتيف فين كتنقص في الكريدي. ها هو ملي بغينا نحيدوه ونمسحوه راه حيدناه فين؟ نقصناه من لو كريدي. اوتوماتيكمون اون هنا احترمنا البرانسيپ دو لا بارتي دوبل. يعني هادشي اللي قلناه سي فري كيمشي على لاكتيف، لانها هو راه ديجا فاش بغينا نقصوا هنايا ليليمون ديال لاكتيف راه نقصناه يعني اون ا كريديتي لو كونت اوتوماتيكمون اون دوا ديبيتي لوتر. هذا هو البرانسيپ ديال لو كونت.